نايضه يا خوتي على علي وشاخته على علي، نايضه في الكواليس. قال لك علي خرج وقال المتابعين عندي في جيبي، المتابعين الوفيين، واخا نصور اللي صورت واخا نطلق اللي طلقت راهم تيتابعوني. وقال لك عنده الثقة في النفس. وغنهضر على خالد وصال اللي خرجوا شي منتقمين وقال لك حكا ما حكا، السيد تيسعى ببنته وتيسعى بالفن وتيقول للمتابعين انا خصني نمشي ندير البحر وما عنديش باش نكري. ولكن الاعوام اللي فاتوا ما كانش عندهم اليوتيوب، وقالت مراتو بان حنا مشينا ومشينا ومشينا وكنا تندوزو 15 يوم 10 ايام 20 يوم وحنا في البحر مساريين مفوجين. ولكن بين ليلة ونهار ما بقاش عندهم الفلوس. بين ليلة ونهار ملي ولاو تيدخلوا الفلوس ديال ادسنس عاد ولاو هما تيبكيو تيشكيو ولاو عندهم ما عندهمش الفلوس. واش هادشي زعما تيديروه بالعاني باش يسعاو ولا فقط يعني تيهضروا في الفيديو عفوي؟ تنتمنى خوتي لايكات وال partage، وشكرا لكم وراكم عزاز وغاليين. تنتمنى الدعم من هذه القناة، الله يجازيكم بالف خير وشكرا لكم. ويلا نكملوا الفيديو. المهم خرجت لينا واحد المنتقمه نازله يا عائلة السعيان، يا تركت الدواحه، يا تركت السعايه، يا الفاعلة، يا التركة. نقول لك هنا اختي هذا راه ماشي انتقاد، والله انا نصيحة لله واقسم بالله تنصحك لله في سبيل الله. هذا راه ما بقاش انتقاد، هذا راه ولا انتقام. ملي بنادم تيعاير واحد اخر، ماشي يعني تك المعيور بالحقد، تك المعيور اللي بنادم تيحقد. عرفت شنو تيحقد؟ تيحقد وتيوصل لواحد الدرجة اللي شوية زايدة حشومه، عيب وعار، عيب وعار، راه عيب حشومه والله. هادشي راه ما يبغي لا ربي ولا عبدو الحقيقة. خرج لا ترك دواح السعاين واش سعاو عليك؟ وهما بصراحة عندهم اخطاء اخوتي، باش ما نكونوش حتى حنا كذابين، راه عندهم اخطاء وكثيره. انا راه العدو ديالي يا خوتي هو الراجل يخرج يصبن، اقسم بالله الى العدو ديالي هو الراجل ينوض يصبن عباد الله. الشغلة د النساء من ينوض يعمل الراجل راه اكفس حاجة. انا بالنسبة لي اكفس حاجة، حيت اخوتي الشغل ديال الرجال راه معروف والشغل ديال النساء راه معروف. يعني المراة ما هو دورها في الدار؟ هي تصبر وليداتها، توجد الماكلة لوليداتها، تسيق يعني ال ménage ديال الدار. يعني هذيك هي هادشي اخوتي. علاش حنا ملي حلينا عويناتنا في الدنيا وحنا تنعرفوا هذه هي اللي خصها يكون، هذه هي يعني الغاية اللي خصها تكون ما بين المراة وما بين الراجل. الراجل عنده شغلو لقمة العيش يجيبها من فم السبع شغلو هذاك. المراة مقابله وليداتها، مضاربة مع الزمان، مضاربة مع الوقت مع وليداتها، يعني مقابلهم ماكلتهم تصبينهم. الاب تيجي تيعرف وليداتو مصبنين واكلين شاربين، هذا هو اللي كبرنا عليه. ولكن ملي تتشوف واحد الراجل يعني سمح déjà كان خدام في الجداد، راكم شفتوا خوتي كتيري شي جداد بين ليلة ونهار. اول شهر سمح في القناة، عفوا سمح في الخدمة ديالو وجا يخدم في القناة. المهم هو بزاف د السعايه، ماشي غير الكرا باش ما نكونوش منافقين. هو سعاو على اساس الدار ديال الكرا، وسعاو التليفون. هذه ثاني مرة هما تيسعاو التليفون، هذا التليفون القناة، هذا التليفون القناة، خصي التليفون، هذا التليفون القناة. يعني هنايا السعايه بالفن، ماشي هكاك. حنا تنعرفوا خوتي جباله ما تيسعاوش الصراحة الله، نفسهم حارة، ما عندهمش ما خصهمش. ماشي غنقول لك لا حكا عندهم ولاباس عليهم وما خصهم خير وما نقصهم خير وكما تنقولوا واصلين. لا خوتي، كاين الناس اللي لاباس عليهم ونعم بالله، وكاين الناس اللي واصله لهم العظم. يعني هنايا كاين اللي كما تنقولوا مرقع الحالة، وكاين اللي ما عندوش كاع يعني، ولكن ما يرضاش يخرج يقول فلان اعطيني. تيقول لك واحد المثل، جوعي في كرشي وعنيتي في راسي. هادشي اللي كاين، هادشي يعني بزاف ديال الناس، يعني الناس في الدوار على قد الحال. يعني الا تعشاو مساكن ما يتغداو، الا تغداو ما فهمتيني، الا كما تيقولوا الا تغداو ما يتعشاو، والا تعشاو ما يفطروا، يعني بنادم على قد الحال. ولكن الحمد لله الخير موجود، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد يا ربي الحامدين الشاكرين. احنا فقط تنهضروا على هذه النقطة بالضبط، يعني انا تنقول نخا هاد وصال الحمد لله بخيرك بصحيحتك بخميرك، اي ما تبقاش تسعى ولا بنتك تتهضر بعفويه، ولكن هما تيردوها السعايه. وهنا غنرجع لوصال. وصال اخوتي اللي قال لك علاش تبوس اليدين ديال علي، واش البيجامه دايرة 30 درهم حتى هي زعما راه جاب لك شي حاجة وطيحي بالراسك. وبصح اخوتي انا ديك البوسه ديال اليد صراحة الله ما بالنسبة لي انا ما، خصوصا وصال دارتها ناقصه. شنو جاب لك وصال مضمه ديال الذهب؟ شنو جاب لك؟ شنو هذاك راه الواجب ديالو اصلا، وانت عارفه تبارك الله راكي خدمتي ودمرتي، ولحد الان مازال تتخدمي، لحد الان راكي مازال تتكابري ومازال تنوضي الصباح بكري وتديري محاولة تصور. ولو انا دابا حاليا عارفك راكي تحطمتي، ما بقاش عندك الرغبة في اليوتيوب، انا حاسه بك اقسم بالله اخوتي. هذه هي الحقيقة ديال وصال. وصال سالات من اليوتيوب، وصال الا كان على اليوتيوب سالات، واخا هي باقا باغا تزيد، ولكن صافي من هاد البساله وهذا التنمر وهاد الزبل. دابا وساعة يزبلوا فيها، ودابا وساعة يعايروها بداكشي اللي ما فيهاش. صافي تعاندوا مع الازرق وجمعوا وطواو وقالوا الله يجعل بركة، كلينا وشربنا وما يخص خير، كلينا وشربنا ودرنا المشاريع، اللهم لك الحمد. انا بصراحة تنقول لك وصال بلاصتك في اليوتيوب ما تخليهاش، حيت البقبوقه هذاك هو الحلم ديالها، البقبوقه هذاك هو الحلم ديالها، هي تشوفك مغبره من اليوتيوب، هي تشوفك ما كايناش في اليوتيوب، باش تبقى هي تلعب على الحبلين وتلعب كما تنقولوا بالكرة كي بغات. ولكن وصال انا نقول لك هذاك النهار ما تخليهاش تحلم به، ضاربي ومع الوقت وحطي الفيديو ديالك، لحقاش عندك بلاصتك في اليوتيوب ودرتي بلاصتك الحمد لله، والناس يحبوك لله في سبيل الله، يعني بدون مجاملة، الحبان لله. نتمنى من وصال تكابر ودير المستحيل وتولي تطلق الفيديوهات ديالها، حيت البقبوق هذاك هو النهار الكبير، وداكشي اللي تتقلب عليه من زمن، وهذا الصداع وهاد المشاكل وهذا التنمر وهاد القنوات اللي تتحرشهم على القناة المليونيه، هذه هي النتيجة اللي بغات هي توصل ليها. ولكن تنقول وصال كوني مرا وقاده، وكوني بنت خالتي الصافية واللي تنعرفوك يا وصال الحداقه والتاويل، يعني وما تدهش يدك. هادشي اللي بغيت نوصل لك، تنتمنى يوصلك هذا الفيديو خوتي. اللايكات وال partage، وشكرا لكم والسلام عليكم.